السلام عليكم ورحمة الله. إخواني أخواتي مشاهدين قناة أغفالو تي في اللي كتوعدكم ديما الجديد. اليوم واحد المكان هنايا في كزنايا كتصل غير رومبوان ديال السوق شي شوية، هنا ديال ورود الأشجار. السيد كيبيع عنده هنا جميع انواع النباتات، الاشجار، علاش ما قلبتي الطيور. اي واحد كيزمل هنايا وبغى يتقضى هو على الطريق هنايا قدام الستاسيون، كما كتشوفوا الورود النباتات. الناس اللي بعادين وجايزين بالطوموبيلات من هنا طريق الرباط يبغاو يديو الورود الاشجار من هنايا كما كتشوفوا. خيرات الله كثيره، والسيد التقني فلاحه والغراسه ديال الاشجار والنباتات. كما كتشوفوا طريق الرباط هي قريبه من هنايا. كتشوفوا الورود الاشجار على برا. عنده الطيور ثانية، عنده اشكال وانواع كثيره ديال الطيور. صراحه الله راه تدخل تضرب غير الدوره هنايا كتحس بالراحه النفسيه. مكان رائع جدا. شوفوا انواع ديال الاشجار، شوفوا الانواع ديال الاشجار. هاد السيد هنا الاسم ديالو عمر، او هنايا حدا الستاسيون طريق الرباط. عنده اي نوع ديال الاشجار ديال الورود ديال الطيور، عنده كل شيء موجود. الناس اللي كتعشق البنان، الناس اللي عندها شاسعات ديال الارض وكتعشق البنان، ها هو البنان، الشجر ديال البنان كما كتشوفوا. اهو كتغرسها العام الاولاني كتجيب لك، ها هو البنان. وكاين شي اشجار صراحه الله انا ما كنعرفهمش شخصيا. انا بيدي ما كنعرفش هاد الانواع ديال الاشجار كاملين كيف ما كتشوفوا. راه واخا يدخل الانسان يشري غير شجره صغيره واحده او لا ورده واحده ويضرب غير الدوره هنايا، واحد المتعه ما كتصورش، واحد الجوله، واحد السياحه ما كتصورش الصراحه الله. تما كيف ما كتشوفوا الورود، الشجر كي داير، شجر صغيور. الزيتون، خوتي الفلاحه، الزيتون هو الشجر ديال الزيتون. خوتي الفلاحه اللي بغى يغرس الزيتون قدام الدار ديالو، الناس اللي كتكون خارج طنجه، بالنواحي ديال طنجه او في بوادي اي بلاص وكيزمن بغى الزيتون، ثمن مناسب للجميع. شجر الزيتون هو عنده هنايا، عنده جميع الاشجار، جميع الورود. اي شجره طاحت لك على البال تلقاها هنا عند عمر.
الشجيرات مازال صغيره، مازال الشجيرات مازال صغيره، مازال عا كتنوض. ها هي كي دايره هي. الصراحه الله يعطيه الصحه، برافو ليه. هاد النوع ديال هاد الشجره هادي كتكون في الغابه. اشكال وانواع صراحه الله، منظر واعر. كنصح الناس اللي دايزين هنا من طريق الرباط في الزنايه قدام ستاسيون يدخل لهنا، واخا يدي غير شي شجيره صغيره، غير شي ورده صغيره صراحه الله، يدخل يضرب غير جوله هنا في اشكال وانواع ديال الاشجار، ديال الورود، ديال الطيور. يحس بواحد المتعه، واحد الراحه النفسيه، اطمئنان صراحه الله، واحد الراحه النفسيه ما كتصورش. هو واحد النوع ديال الشجيرات اللي كتلوى، دلا شي حبل وكتمشي معاه. ها هي وكدير الورد مزيون. شوفوا الورد ديالها كي داير، شوفوا الشكل ديال الورد مزيون صراحه الله. شكل شوفوا اشكال وانواع ديال الاشجار، ديال النباتات، ديال الورود. اي نوع ديال الشجره كاين عند هذا السيد هنايا. ورد اللي كان كما داير بحال الشكل ديال الغابه، بحال شي غابه فيها كل شيء. وهي هنا في هذا البلاص عند عمر هنايا قرب زنايه، قدام كما ديجا هضرت لكم عليها بزاف، قدام ستاسيون ديال مازوت هنايا. هو هنايا كتدخل عنده قريب من زنايه، جاي في طريق الرباط. هويا ها واحد الشجره شوفوا واحد النوع ومشوك، دير بحال القنفذ. هادي سبحان الله العظيم ونبته. هادي الشجره وكيفاش دايره، الشجره وكيفاش عامله ما تقدرش تقرب ليها، فيها الشوك، ولكن المنظر ديالها مزيون، المنظر ديالها كيحمق. دير هذا مشي جوج قدام الباب ديال الدار، واعره الصراحه الله. شوف انواع ديال الشجيرات. اكيد اللي شاف هذا الفيديو وديز من هنايا من طريق الرباط، هنايا في قريبه للسوق ديال الزنايه، طريق الرباط هنا، يشوف الشجر على برا يدخل لداخل. صراحه الله اشكال وانواع ديال الاشجار ديال النباتات عنده هنايا، والاشكال ديال الشجيرات. المنظر ديالها مزيون بزاف، منظر واعر صراحه الله. جميع الانواع ديال النباتات ديال الورود عنده هنايا، ثمن مناسب. ها واحد الشجيره، هاد الشجيره هادي عجبتني انا بزاف، شوف الشكل ديالها كي داير. هاد الشجيره هادي مزيونه بزاف صراحه الله، المنظر ديالها مزيون كي عامله.
خضار، اشكال عندها ورود في الطرف ديالها كي دايره الشكل ديالها. العصافير كتغني، المصطلح ديالي هنا كتغني. كيف ما كتشوفوا هذه هي الدخله ديال هاد البلاص ديال الاشجار والنباتات ديال هاد الورشه. هادي هي الدخله بنا، الشكل ديالها كي داير هنا. كاين هنا كلشي. طريق الرباط قريبه، طريق الرباط ها هي غير في هنايا. ها هما كما كتشوفوا الحديد كيزمل هنايا. هاكو كيز كتلقاها على الطريق نيشان. شجيرات واعرين. شي انواع ديال الاشجار هنا ديال الورود. هذا ما كنعرفهمش انا الصراحه، الله السميات ديالهم نتوما كتشوفوا. واحد الشجرة كنتمنى هاد الفيديو، هاد المجموعة ديال الاشجار ديال الورود ديال الطيور ديال النباتات تكون الاعجاب ديال مشاهدين قناة اغبالو تي في. المشاهدين قناة اغبالو تي في، وكنشكركم بزاف على تتبعكم قناة اغبالو تي في. واللي دايز من هنا من طنجة، سواء في طنجة سواء خارج طنجة سواء خارج البلاد، كيز من طريق الرباط في كزنايا يجوز لعند السيد عمر يتقدم عنده الشجار اشكال وانواع الورود طيور. الثمن مناسب الحمد لله. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب، وما تنساوش الاشتراك في قناة اغبالو تي في وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. كيف ما كتشوفوا تصوير شامل الحمد لله، فيديوهات متنوعة، فيديوهات محترمة في التناول الجميع. الانسان يمكن اي واحد يتفرج في لي فيديوهات ديال قناة اغبالو تي في مع العائلة ديالو مع كل شيء، يعني فيديوهات محترمة الحمد لله. وشكرا ومع السلامة. فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم بزاف.